اليومية ديالنا. donc هذه من جهه، من الجهة الثانية هو شنو كنخاطبوا واحد الفئة اللي حتى هي جالسة يمكن في الدار، عندها مشكل ديال connexion. كنبسط، نزيد نترجمها لهم بسيطه: ما عندهاش تليفون او ما عندهاش part de connexion، ما عندهاش مؤهلات، ما عندهاش امكانيات، ما عندهاش بزاف ديال الحوايج. donc هنا قلبنا على كل كلمة كنحطوها وحنا كنفكروا فيها، يعني ما اختاريناش غير هكاك عبثا. هذيك حياتي اليومية راه كنركزوا على حياتنا اليومية والبسيطه، بمعنى انا نختار كنتي بمؤهلات كيف ما كانت، يمكن ما قارياش كما تنقولوا دائما. ما عندكش علاش فلوس. علاش ديما نبقاو حنايا غير على هادوك الناس؟ بصح. بصح وكتوحلي معاهم غير في la commande. علاش ما ندوزوش لواحد الفئة اخرى ونطلعوا واحد شوية ال niveau وحتى اوريفلام؟ نطلعوا لها. نطلعوا، parce que هنا في هاد انا المشكلة خليت عندنا لكم غير هنا هذوك في الناس. ولكن l'essentiel. لا، شكون اللي غنرجع لهم الثقه؟